بسم الله والصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. أهلا وسهلا بكم حبيبات القلب ورفيقات الدرب في فيديو جديد في مطبخ لجين مع أم لجين. صراحة اليوم هذا الفيديو ماهوش جديد، هذا الفيديو تاع إفطار، مائدة إفطار كنا صايمين يوم عرفة تاع العيد الكبير، وأنا حطيته في فيسبوك. المشتركات عندي عم يعرفوا كامل هذه الطاولة، وقلت لهم إن شاء الله كي يخلص لكم اللحم العيد نحطها لكم. من بعد نسيتو خلاص، قعدت في التليفون. مالا اليوم كيما صورتش ليتي مع الولاد غدا عندهم فروض ان شاء الله، حبيت نعطيهم كامل وقتي، وكيما تعرفوا التصوير يشد شويه اليد، يحكم اليد كيما نقولوا حنا، مع هاكي عارفين ماشي كيما ديري غدا لي كيما تعودي تصوري فيه. مالا قلت والله ما نخلي يا اليوم ما نخلي بلاصتي فارغه فارغه، نحط الفيديو تاع افطار اللي كنتم وجداتو. ليسونسيال نبقاو على الود وعلى تواصل دائما، نبالي كون نحبس يولي يجيني ذاك التفنين وما نكملش في باش نحط الفيديوهات. مالا ان شاء الله يا ربي نفيدكم بهذا الفيديو ولو قليل، هكذا مني افطار او المهم وصفات اقتصاديه بصدر الدجاج فقط، وسهله في متناول الجميع. وقبل ما نبداو الخدمه نشكركم يا البنات بزاف بزاف، قد نبات نشكر فيكم ما نخلصش على تعليقاتكم مع الفيديو تاع البارح تاع يوم الجمعه. والله العظيم غير اثلجتم صدري كما يقولوها، هاني بس نهضر باللغه ونعبر. من فرحتي بكم. هيا بسم الله نتكلوا على ربي ونبداو هذا الافطار تاعنا. هو في الحقيقه هو صدر تاع دجاجه، نحس منه قطعه صغيره فقط ندير بها الحساء. هذا حساء الجزر، ودوك نعطيكم ثاني عفسه تستغلوا هذا الحساء. هنا قطعت هذو مربعات صغيره تاع صدر صدر تاع الدجاج هذا، ودرت قطعه تاع زبده وقطرات من الزيت فقط باش ما تسحرش هذيك الزبده، خلينا نعرفوها تسحر قليل. نحط الزر تاعنا ونقعد نقلي فيه حتى يطلق النكهات مليح. وهنا فرغت والو البنات، راني حاجه كبيره والله. درت 4 حبات جزر وزوج حبات بطاطا وحبه بصل، وهنا شويه زعفران على جال اللون. اللي ما عندهاش اكيد دير الكركم ولا دير زعفران تاع الجزائر تاعنا نورمال، وشويه فلفل اسود وشويه تاع الملح عادي، الملح عادي. ونحركوا مليح الخضار تاعنا، نقليها مليح مليح. هذه منها شوربه نحسيوها كيما نقولوا نكسروا بها الصيام تاعنا، هي الحساء. ومنها صلصه نسقيو بها، تحبوا الدجاج تحبوا نسقيو بها كيما نقولوا حنا الروز، اي حاجه ناشفه نسقيو بها الصلصه لانها بنينه، وعلى الاخر فيها الجبن وفيها الكريمه. وهاني هنا نمرقها بليتر تاع ماء قد قد. وانا استعملت الزعفران فقط، قلت لكم جاني هديه من عند صديقه مغربيه، فرحت بيه بزاف، راني نديرو فيه كلش من الفرحه تاعو. وانتم اكيد ديروا اسمه كركم ولا زعفران، هذا اللي يسبع لنا نورمال اللون فقط، ويعطي واحد الرائحه والبنه هكا. نغلق الكوكوط تاعي ونديرها في اللي شلطه هذيك تاع الخضار. هنا نجلس ما درتش 15 دقيقه بالضبط، ونفسح عليها ونميكسيها مباشره. هاي هنا بعد مرور 15 دقيقه ها الزعفران شتوه، دوك من بعد راني نقيه باش ما يتوسوسوش الوليد ويحسيوها لي. ميكسيتها ودرت قطعه جبن، ودرت كاس تاع الكريمه طازجه، اي نوع كريمه تاع الطهي. واللي ما عندهاش دير الحليب البنيته، راه نفس الذوق، هي الكريمه بنينه احسن لكن معليش. ميكسيها مليح ونحطها ونروحوا نوجدوا الرولي تاعنا. هاي بسم الله دوكا نبداو. رحيت قلت لكم المتبقي هذاك من الزدر تاع الدجاج، رحيته مليح وحده برك في الميكسور، وهنا نعجن فيه مليح باليد، غير مع فص تاع ثوم وشويه تاع فلفل الكحل والملح، هذا ما درت فيه. راني نغطس يدي في الزيت ونعجن مليح باش ما يلزقليش في يدي ويجيني سهل. وهذا الفيديو اصلا حسيتو بلي فيه مراحل ناقصه، على ما كنت حنحطو مره من بعد نسيتو، قلت لكم في التليفون وليت قلت والله انا نحطو البنات لاش تهزوا منه افكار فقط، ولما فين يتبعوني راح يفهموني لاش تيكونوا مراحل ناقصين. هنا الصاليدي راه يجري رايح جاي، وليت حطيت تحته لسد طابل. وهنا نقصت هذيك الكميه من الدجاج، وكتشوفوا معايا واش ندير بها. وهنايا هذه الكميه اللي بقات
درت لها الخضار هذو اللي فورتهم، فورت جزر وفاصوليا خضراء، زروديه ولوبيا خضراء، فورتهم غير بحبه ملح فقط حتى ينطابوا مليح، وزدت لهم كميه تاع المعدنوس. ها شوفوا اختكم بس في المعدنوس. دوك نعجن هذا الدجاج تاعنا مليح مع الخضار هذه. ما حبيتش نقطعهم قطع صغيره، خليتهم هكذا قطع كبيره باش كي من بعد كي نقطعوا يجي يبان مليح هذاك الشكل تاعهم. ونعجن مليح معهم هذاك الدجاج تاعنا. وما درت له والو هنا، موالفه ندير له قلت لكم قطعه زبده ولا الخبز الملحي باش يجي طري. بصح حنا راه مغلب عليه الخضار، ما تخافوش البنات، كيما نعرفوا الخضار يطلقوا الماء تاعهم وطريين اصلا يجي الذوق متوازن مع الخضار ومع الدجاج. هكذا نعجنو مليح، ونروح القطعه الاخرى اللي خليتها تاع الدجاج نطرحها فوق هذا الفيلم الغذائي، نحلها مليح رقيقه، هي اللي راح نغلفوا بها الدجاج والخضار باش يجي الشكل مليح ويجي كامل قد ما تجيش كوطي اكثر من كوطي. يدري الكوطي هذا وشني. هكذا نسويها مليح بيدي، ندير شغل حربوش ونغلفو بالطرف هذاك تاع الدجاج. والله هذه فكره برك نديرها من بنات افكاري باش يجيني غولي ساعي شكله جميل. تعرفوني نهتم كيما نهتم بالمقادير نهتم بالتقديم، واللي ما عندها حاجه وما عندها حتى هاجس هذاك تقديم طاوله دير كل ما تنحيش هذاك تخلط كلش مع بعضه وخلاص راه يجي مليح لاباس عليه. بصح هكذا يجي الشكل احسن. ندخلو دوكا في الفرن، زدنا نغلفو بالالومنيوم وندخلو في الفور يطيب لمده 35 40 دقيقه. وهنا هو طويله نقسمته على زوج وحمرته في شويه تاع زبده فقط. وهنا بعد ما برد وهو كي يبرد يتقطع مليح. شفتوا كي نعودو صايمين نوجدو بكري. شوفوا كيف راهي يتقطع ما شاء الله. شوفوا الخضار الالوان كيف راهي متوزعه بشكل جميل ما شاء الله، لوحه فنيه. ما نعرف كاين اللي كيف يتغزل في الاكل ولا. هذه كما قلت لكم كاين شويه حسيت التصوير ناقص لاني قلت لكم كاين الواحد صايم وعينيه مسكرين هكذاك. وشتوا الجريات تاع العيد الكبير هيا ما تصيبين الفطور. ما شوفوا الخضار كيف شكلها جميل. ما تصيب الواحد الفطور ما يصيب التجهيزات تاعو عيد الاضحى مالغري تكوني موجده كلش. ويخ احنا علينا عاده هكذا احنا ما علبيش الجزيريات والله غير الجيران تاعنا ثاني كيفنا نجري والاخر لحظه وحنا موجودين كلش. بس كل دقيقه نخرجوا حاجه نجبدوها منا. وهنا باش نجيو نحضروا الارز البسمتي تاعنا درت قطعه لبس بها تاع زبده ومعها شويه زيت باش ما تتحرقش. وقعدت نحمس في ذاك القرفه والقرنفل مليح يطلقوا النكهات تاعهم. ومن بعد فرغت الارز البسمتي تاعي اللي كنت نقعته شويه في الماء البارد. ما نقعتوش انا بزاف قلت لكم جري نهار عرفه. شمخته شويه في الماء البارد ونحيته فقط من الماء وجبته طول فرغته يتقلى. نقعد نحرك فيه حتى يتغلف كامل الحبات يتغلفوا بالزبده هذيك. ونجي نتبلو هكذا خفيف برك. درت له ملعقه تاع نص ملعقه تاع الكركم يعطيها اللون والذوق. ودرت له القليل من الفلفل الاسود والملح. هذا ما ندير فيه. اللي تحب تضيف زنجبيل تحب تضيف فص تاع ثوم سما انتم احرار. هذا يبقى ذوق. انا كي عاد هاو الدجاج تاعنا متبل مليح الرز نديرو هكذا خفيف برك. ومن بعد كاين هذيك لاصوب نحسيو منها. وقلت لكم وتحبوا حتى هذيك لاصوب انا دوك نسقي بها نعتبرها كي شغل صلصه مرافقه. كيفاش تعطي واحد الذوق لان فيها كريمه فيها جبن فيها قطعه دجاج شغل نورمال شغل صلصه مرافقه. وكي تخاف فيها تجي حساء تحسي تكسري به صيامك. هكذا من وصفه نخرجوا زوج وهي رايحه مجرد افكار فقط نتبادلوها. دوكا هنا درت كميه الروز درت 2 كيسان كبار هذوك تاع البنات الكيسان تاعنا تاع بكري الكبار تاع روز. وبنفس الكيس ندير 4 تاع ماء 4 كؤوس ماء ب2 كيسان تاع روز يطيح لي قد سوا. دوكا هنا نغطيه ونخليه
ما نحرك ومن بعد ما والو واخطا وحسيس بزاف الارز البسمتي هذا، غير نجي نطلع عليه ونقصتو الغاز نهائيا هكذا، نحبو على الاطراف برك باش نتاكدوا باللي مازال فيها الماء في التحت، حتى يشرب ماء اللي طافيه تماما ما نصفيه ما والو. هذه المرق كامل يشربها يطيح لي سوا سوا. سما على الوقت كل وحده وطنجره تاعها هاك يطول لي ليسونسيال اللي ينشف يشرب لك ماء كامل، بس بزعي منه حتى نقطه من هذاك الماء ما تقطريهش كيما نقول انا. شوفوا الله يبارك بعد مرور الوقت تاعو تاع طيابو كي طليت عليه لقيتو ما كثروش تحريك، ميم تحركوه حركوه من الفوق برك خفيف برك، من حركوش هكذا كيما الروز الاخر العادي، لانه حساس والحبه تاعو رقيقه هكذا تتكسر ثم وتفقد لنا هذا الشكل. وهاو الاكل تاعنا واجد. نجيو فقط لطريقه التقديم. درت انا الارز في هذا في المول هذا تاع المولا كيك اللي مولفه نخدم به معكم، وحطيت فوقو هذوك شرائح تاع تاع الرولي تاع الدجاج والخضار، يعتبر طبق كامل متكامل. وطريقه التقديم مجرد نحبوا الاطفال في الاطباق تاعنا، وكما يقولوا العين تاكل قبل الفم. ويجيو يسقطعوا رقيق شغل الباتي تاع الدجاج، تتحكمي فيه كيما تحبي في العور تاع وان شاء الله يا ربي نكون ديما عند وحدي ليكم، ونكون كفيت ووفيت. والله غاد جبتولكم باش ما نغيبهاش عليكم برك، ونتمنى برك داك شمشتو اخطاء في الفيديو تعذروني ما تعيبوش عليا كيما يقول هذاك. والله غير ما حطيت لكم غير حبا فيكم، قلت تهزوا لي البنات ولو افكار بسيطه. ان شاء الله نبقى ديما عند حسن ظنكم. هذه هي سقمتهم هنا هكذا مليح، ملي تميت نحشر فين كملتهم كامل هذوك قطع الدجاج. دوكا نروح نجيب. شوفوا هزيت من هذيك الصلصه تاع من عفوا ملي قلت لكم حساء الخضار يتماشى سبحان الله. اصلا هو فيه ثاني قطعه من صدر تاع الدجاج هذاك، وفيه الجزر، فيه الكريمه، يجي توازن في الاذواق، ما تجيش حاجه. وهذه الرشه الاسطوريه تاع اختكم تاع المعدنوس اللي قالوا لي شو وليدي قريب ديري لنا في الكسره ماما، قلت لهم الغاي كاينه كسره القبيل يديروا فيها الاعشاب يديروا فيها كلش، عندنا نديرها لكم. وهنا نوزع فقط ورقات هكذا نكسر اللون ويعطينا طبق الوان جميله. ومن بعد انا كي يجيو ياكلوا كل واحد زيد عجبتهم بزاف الحساء كي حطوه فوق الدجاج، فكره مليحه. وهنا هذه هي الطاوله تاعي تاع الافطار كانت واجده، وكما قلت لكم هذا واش لحقت، وسامحوني بزاف. هذا طاجين الحلو كان عندي واجد، وهذيك شباح الصفراء كانت فضلت لي من رمضان في المجمد، جبتها باك لوح ذابت شويه ولحسها في السيرو. وهذو الكروكي تاع الخضر للاسف ما لحقتش باش نصورهم ونديرهم لكم ان شاء الله فيديو وحدهم. وهذا البوراك بوراك البطاطا اللي كما درت لكم فيديو عنده يومين. وهذا اللبن، وهذا الحساء تاعنا اللي قلت لكم نستعملوه جميع الاستعمالات، دوك نحسيو بيه وليت فضلنا نسقيو به الرز والدجاج وناكلوه. وهذه الورود الحمراء لحبيبات قلبي اللي مفرحيني دائما في تعليقاتهم الجميله، واللي تقول لي راكي هي فيك ريحه الاميمه، واللي تقول لي راكي كي الاخت. نقول لهم عاجز اللسان. تبكيوني والله العظيم غير تبكيوني. وجاء موعد الفراق، نبقيكم بسلامه حبيبات القلب في فيديو قادم ان شاء الله.